ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الساحر دوت طلع بنت على المسرح، فجأة ظهرت ايدي كتير على جسمها. شياوبي ساحر وكان من اشهر السحرة اللي بيعملوا عروض في الشارع، وفي يوم وهو بيأدي عرض كبير قدام جمهوره، من اول نظرة على الجمهور لفت انتباهه بنت شكلها خايفة ومرعب، واعتقد ان شكلها مناسب جدا انها تكون مساعدة على المسرح، وراح طلب منها وقال لها بسبب رقتها وغضبها هتكون مناسبة جدا. ووافقت البنت انها تكون من الفريق بتاعه، والبنت لعبت دور الشيطان الاسود اللي لابس عباية كبيرة، ولكن بعد ما طلعت على المسرح ظهرت وراها ايد غريبة جدا، والجمهور اعتقد ان دي الخدعة ان يظهر ايادي كتير على جسمها. بس الساحر كان متوتر جدا وافتكر ان البنت عملت ده علشان يكون من العرض، ولكن الحقيقة ان البنت دي في يوم من الايام كانت مرحة جدا، ولكن بعد حادثة العربية اللي حصلت لها بقت قليلة الكلام ووحيدة. من 5 سنين البنت دي لما كانت في سنة تانية ثانوي كانت في رحلة تبع مدرستها، والسواق ما كانش منتبه للسواق، فحصلت حادثة بشعة وهي ان الاتوبيس وقع في النهر، وفريق الانقاذ قدروا يطلعوا جسمها وجسم صاحبتها من النهر. وعلشان البنت دي اتعمل لها انعاش قبل صاحبتها، هي عاشت وصاحبتها ملحقوش ينقذوها. وبعد ما عاشت البنت دي سألت الراجل اللي انقذها ليه ما انقذتش صاحبتي الاول. قال لها اول ما بص عليها لقى اللي في حاجه بتنور على صدرها، ولاحظها اول ما بص، علشان كده السلسله دي هي سبب انقاذها. ولكن صاحبتها ما كانتش عايزه تموت، ومن وقتها وهي بتظهر من وقت للتاني لصاحبتها اللي عاشت. وبسبب الموقف ده البنت دي بقى عندها عيون بتشوف اللي غيرها مش بيشوفه، وكل الأرواح التانية الشريرة والطيبة عرفت إن البنت دي بتقدر تشوفهم، وكانوا كلهم بيطلبوا مساعدتها علشان يحققوا أمنياتهم اللي ماتوا قبل ما يعملوها. وبدأ سلوك البنت يتغير بسبب اللي بتشوفه كل يوم، وكل زمايلها كانوا فاكرين إن جالها حالة اكتئاب حاد، ولكن في نفس الوقت كلهم قطعوا الكلام معاها، وحتى أسرتها ما قدروش يتعاملوا معاها وهي كده ومشوا وسابوها. وفي يوم سألها الساحر إنها تيجي وتتغدى مع كل فريق العمل بتاعهم، وبعد ما كلوا وشربوا كتير البنت بدأت تقول كلام مجنون وتضرب أي حد حواليها، حتى إنها مسكت الساحر وقطعت قميصه في إيدها. وتاني يوم الصبح وهي بتغسل أسنانها افتكرت كل اللي حصل امبارح، وفضلت تتصل بالساحر عشان تعتذر له، ولكن في وسط المكالمة صرخت جامد لأنها شافت شبح. ساعتها الساحر كنسل طيارته ورجع لبيت البنت بسرعة عشان يشوف حصل لها ايه. فضل حاسس بالأمان والاستقرار طول ما هو جوه بيتها، ولكن في وقت خروجه شاف طفل صغير قاعد في التلج بره، وفكر انه يطلع ويطمن عليه عشان الجو برد جدا، ولكن هي رفضت. وبالليل وهو في بيته حس ان في حاجة مش طبيعية في البيت، وصوت موجود وحد بيلمسه. صحي من النوم يشوف فيه ايه، بص في المرايه لقى نفس الطفل قاعد على ظهره. كان خايف جدا لدرجه ان جاله صوت هستيري لانه عرف ان الطفل دوت مش عايش، وطلع نام في الشارع. البنت راحت له قالت له الحقيقه وانه مش مجنون زي ما الناس قالت. وفي اليوم التاني البنت اخدته وسالت الطفل هو عايز ايه وحققته له، وبعدين الطفل اختفى. واخيرا السحر عرف يدخل عالم السحر الحقيقي، وفي الوقت نفسه حب البنت واتاثر بشجاعتها وقوتها. بدا يظهر عليها هي كمان انها بتحبه، ولكنها قالت له لا مش هينفع نكون مع بعض. تاني يوم ام البنت طلبت منها انها تقابل راجل طالب جوازها، وهي وافقت لانها بتفكر بعقلها اكتر من قلبها. ولكن من غير قصده السحر لقى المكان اللي بيتقابلوا فيه، راح لها واقنعها انها تتخلى عن الراجل ده وانه مش مناسب ليها، وقال لها انا بقول لك كده عشان انا صديقك. ولكن هي رفضت وقالت له تعالى معايا الموعد. وفي وسط الموعد قعدت تضحك وتهزر مع الراجل، وده كسر قلب الساحر جدا لانه اول مره اشوفها بتضحك، وده خلاه غيران جدا عليها. ولكن الراجل اللي قاعد معاها لما راح الحمام ظهر له شبح من الاشباح اللي بتتابع البنت، وقطع كل الاتصال معاها. بصعوبة جدا ان حد يوافق يخرج معاها، ولكنه في الاخر خاف منها وبعد برضه. وبسبب حزنها الساحر عزمها على شرب الخمرة معاها عشان تنسى. الاتنين فضلوا يشربوا لدرجة انهم ما قدروش يفتحوا عينهم وروحوا البيت مع بعض. بالليل ظهر شبح تاني للساحر وهو في حضن البنت، وكان خايف جدا لدرجة انه ما قدرش يغمض عينه. بعد الحادثة دي هما الاتنين ترددوا انهم يكملوا في العلاقة دي، والبنت ما كانتش حابة ان الساحر يفضل عايش في خوف وقلق. وفي نفس الوقت الساحر ما كانش عارف هو ده بسبب الحب ولا بسبب الشفقة عليها، وكان برضه متردد وما كانش عارف. بعدها البنت جمعت شجاعتها وقالت له احنا مش هينفع نكون مع بعض تاني، وانه مش هيقدر يتعامل مع اللي هي بتتعامل معاه. والبنت قررت انها تبعد نهائي عنه. وفي اليوم التاني هي راحت الشغل عشان تنهي وظيفتها في الفريق ده، ولكن حتى بعد ما بقوش مع بعض الاشباح فضلت تظهر له برضه، وكان من كتر الخوف اللي بيحسه كان كل يوم بيفقد الامل في الحياه. وساعتها بس حس فعلا انه بيحب البنت دي، وانه قبل يعيش حياته في خوف علشانها، علشان كده راح واعترف لها بحبه ليها، وهي برضه اعترفت له بحبها الكبير ليه. بعدها البنت لقت كتاب بيتكلم عن السلسله، وساعتها رجعت بذكرياتها لما فريق الانقاذ قال لها انه انقذها بسببها. السلسله الكريستاليه دي مش بتاعتها، افتكرت ان السلسله دي قبل الحادثه بشويه كانت صاحبتها وتوريها لها، ولان البنت لقيتها جميله قوي قالت لها ممكن اجربها، وقالت لها صوريني بيها وارجعها لك بعد الصوره. ولكن ده كان وقت الحادثه البشعه اللي اتعرضوا ليها، ومن ساعتها والبنت محتفظه بيها في صندوق عندها. وفي اليوم التاني في فقره الساحر كانت فكرت انه يرمي مساعدته في الميه، ولكن حصلت مشكله ومعرفوش يخرجوها. حاول الساحر انه يكسر الصندوق عليها، ولكن اتفاجئ ان في بنت تانية في الحوض معاها.
وهي كانت مستنية ان البنت تنزل في الحوض علشان تحضنها بلطف وتحط السلسلة على رقبتها تاني، وبكده تكون امنية الشبح اتحققت ان زميلتها تموت وخلاص هي كده اختفت وينتهي الفيلم. وفي النهاية ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة وشير كتير. مع السلامة.